السلام عليكم. النهاردة هقدم لكم على لعبة ببجي موبايل، وهنستعرض بدلة الغراب اللي هي البدلة اللي بتتطور، وهنشوف صناديق بدلة الغراب، وهنشوف السكنات بدلة الغراب، وكمان هنشوف باراشوت بدلة الغراب. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وياريت تشترك بالقناة علشان تشوف كل فيديوهاتنا الجديدة المميزة. ويلا بينا نبدأ. احنا دلوقتي كده هنوريكم بدلة الغراب. انت لما بتفتح الفعالية بتلاقيها بالشكل ده وظهران، وهنوريكم بدلة الغراب، وكمان هنوريكم السكنات دي. بدلة الغراب لما بتكسبها في التطوير الاولاني هتبقى معاك بالشكل ده، والصراحة في الشكل ده بيبقى جامد، يعني هي الصراحة جامدة. طبعا البدلة دي لها 6 تطويرات، زي بدلة الفرعون برضو لها 6 تطويرات. وده التطوير التاني للبدلة، لما زميلك بيدخل معاك او صاحبك هيلبس القناع ده. هي دي حركة الغراب دي. وده التطوير التالت لبدلة الغراب، بتبقى البدلة شكلها عامل كده. الصراحة شكلها عامل كده حلو. يا نهار اسود على الكلمة، ده جامد، ده جامد اوي. يا نهار اسود، ده المسج ده تحفة. وايه ده التطوير الخامس للبدلة بتاع المسج ده التطوير الرابع. ايه دي الحركة دي جامدة. ودي بقى دي برضه جامدة، بس معرفش اللي هيحصل. دي برضه جامدة الحركة بتاع التطوير الخامس ده. وده الشكل النهائي للبدلة لما بتطورها لآخر حاجة. طبعا شكلها حلو وجامد. هنوريكم سكنات بدلة الغراب. هندخل هنا وهنشوف السكنات. يا نهار اسود على الباراشوت ده، سكن الباراشوت ده تحفة. يا نهار اسود على الشنطة دي، الشنطة دي جامدة جامدة اوي. ودي يا نهار اسود دي بقى تحفة. وبرضه حركة الحمامة دي جامدة، قصدي حركة الغراب دي جامدة، بس هي مسك، والصراحة دي تعتبر انها جامدة. وحركة الريشة دي برضه جامدة. وده الماتيريال بتطور بيه بدلة الغراب. وده برضه ماتيريال بتطور بيه بدلة الغراب. وده عملة الغراب اللي انت بتجيب بيها حاجات اللي هي زي دي. وده سكن موجود في صندوق بدلة الغراب حاطين. طبعا السكن ده حلو بس مش قوي. الميدالية دي برضه جامدة. الإطار بقى ده حلو بس جامد. وبرضه السكن ده حلو.
وده برضه الماتيريال بيطور بدلة الغراب. وده سكن شبه السكن اللي احنا مريناهولكوا ده، بس الاختلاف فيه الالوان. السكن ده حلو بس مش اوي. دي نفس الحاجات. وده بقى ايه ده؟ طبعا السكن ده حلو بس مش قوي، يعني هو حلو. السكن ده برضه حلو. ده بقى المتجر اللي انت بتسترد منه الحاجات لو انت معاك عملة الغراب. انا معايا عملة واحدة بس، فانا مش هقدر اجيب اي حاجة لو انا معايا عملة واحدة بس. وايه البطاقة دي اللي هي البطاقة دي هي البطاقة فيها بدلة الغراب. يعني انت لما بتشتريها لما بتفتح البطاقة دي بيطلع لك بدلة الغراب، ودي بألف عملة الغراب. ودي ممكن تديها لصاحبك. يعني مثلا انت عايز تجيب بدلة الغراب لصاحبك، ممكن انت تشتري البطاقة وتديها لأي حد من هنا صاحبك. طبعا انت تقدر تجيب بدلة الغراب ببلاش عن طريق السيلفر. هم حاطين لك هنا 300 سيلفر تفتح بيه الصناديق بتاع بدلة الغراب. وال300 سيلفر دول ممكن تقدر تفتحهم على 5 مرات بس. انا فاتح مرة قبل كده، فحسب لو فتحتهم 5 مرات هيختفي اللي هو بتاع السيلفر ده. مش هتقدر تفتح بسيلفر تاني، هتقدر بس تفتح بشدات. عشان تفتح مرة واحدة هتحتاج 60 شدة. عشان تفتح 10 مرات مرة واحدة هتحتاج يجي 600 شدة. طبعا احنا هنفتح الصندوق اهو، هنفتحه. انا معايا 300 سيلفر. انا عايزين نفتح الصندوق. وده اللي بيحصل. ما طلعش حاجة، طلعلي بس العملة اللي هي بتاعت التعبان دي. انا بس معايا عملتين وفتحت الصندوق واديني حسبها لي. انا فتحت المرة اللي انا فتحتها دلوقتي دي ومرة قبل كده، يعني هما حسبها لي. وايه الخط اللي تحت ده اللي هو شايفين الخط اللي تحت ده اللي فيه بتاع الحمرا دي، اللي هي دي اللي بتاعت القلم دي. ايه هو العلامة دي بقى هي انك لو فتحت 6 مرات هتكسب اي حاجة بتبقى جامدة. مثلا انت ممكن يطلع لك الرقصة دي، ممكن يطلع لك الباراشوت، ممكن حتى تطلع لك البدلة اللي بتتطور لما بتوصل لهنا. وده ممكن تغيرها في اي وقت. بيقولك تختار تفتح صندوق من على انهي بدلة. فطبعا بدلة الغراب دي بدلة تحفة. احنا دلوقتي كده خلصنا الفيديو وشفنا بدلة الغراب وشفنا صندوق بدلة الغراب. اكتب لي رأيك في التعليقات عن بدلة الغراب. اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.